إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، نستكمل ما بدأناه من الحديث عن أولى علامات الساعة الكبرى، عن المسيح الدجال مسيح الضلالة، والذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يخرج في آخر الزمان، وأن خروجه علامة من علامات الساعة الكبرى، وأنه يخرج من جهة الشرق، من جهة الفتن والشرور، وأنه حينما يخرج يعطيه الله خوارق وإمكانات هائلة، لكنه يستغلها في ترويج باطله وإضلال الناس بها. والدجال عباد الله موجود منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم في جزيرة من جزر البحر، كما جاء ذلك في صحيح مسلم أن تميما الداري رضي الله عنه رآه في هذه الجزيرة حينما كانوا على متن سفينة مع 30 رجلا من قبيلة لخم وجذام، وأن السفينة ظلت بهم في البحر ولعب بهم الموج شهرا كاملا حتى وصلوا هذه الجزيرة. ثم جاء تميم الداري رضي الله عنه وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما رآه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي: الصلاة جامعة، فاجتمع الناس للصلاة. ثم بعد أن انتهوا من الصلاة قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون لما جمعتكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: والله ما جمعتكم لرغبة ولا لرهبة، ولكن جمعتكم لأن تميما الداري كان رجلا نصرانيا فجاء فبايع وأسلم، وحدثني حديثا وافق الحديث الذي كنت أحدثكم عن المسيح الدجال. حدثني أنه ركب سفينة مع 30 رجلا، وأن السفينة ضلت بهم، وأن الموج لعب بهم شهرا كاملا حتى ألجئوا إلى جزيرة من جزر البحر، فدخلوها فإذا فيها دابة أهلب كثير الشعر
لا يدرون قبله من دبره، فقالوا لها ويلك من أنت؟ قالت أنا الجساسة، أي جاسوس الدجال. ثم قالت لهم هذه الدابة: انطلقوا إلى هذا الرجل في الدير فإنه إلى خبركم بالأشواق. يريد أن يتكلم مع أحد من الناس. قالوا فلما دخلوا عليه قال تميم الداري: فإذا فيه أعظم إنسان رأيناه خلقة وأشد وثاقا، مجموعة يداه إلى عنقه وركبتيه إلى كعبيه بالحديد. فقلنا ويلك من أنت؟ قال قد قدرتم على خبري، أي ستعلمون أمري، ولكن أخبروني من أنتم؟ قالوا نحن أناس من العرب، ركبنا سفينة فضلت بنا في البحر ولعب بنا الموج شهرا كاملا. فأخذ يسألهم، يقول لهم يسألهم أسئلة عن نخل بيسان أيثمر أم لا، وهي مدينة قريبة من فلسطين، وعن بحيرة طبرية أجف ماؤها أم لا، وعن عين زعر وهي بئر بقرية على البحر الميت، هل يزرع أهلها من مائها أم لا؟ ثم بين لهم أن عدم إثمار نخل بيسان وجفاف ماء طبرية وجفاف ماء هذه البئر دليل على قرب خروجه. ثم قال لهم وجه لهم سؤالا آخر، سألهم عن نبي الأميين يقصد محمدا صلى الله عليه وسلم. قالوا خرج من مكة ونزل يثرب. فقال لهم أقاتله العرب؟ قالوا نعم. قال كيف صنع بهم؟ قالوا له ظهر عليهم وأطاعوه. فقال الدجال أما إن ذلك خير لهم أن يتبعوه. ثم قال وإني مخبركم عني، أنا المسيح الدجال، يوشك أن يؤذن لي بالخروج، فإذا خرجت لا أدع قرية إلا هبطتها غير مكة وطيبة المدينة، فإنهما محرمتان علي. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن ضرب بمخصرته في المنبر، قال هذه طيبة، هذه طيبة، هذه طيبة، ألا كنت حدثتكم بذلك؟ فقال الناس نعم. قال فإنه قد أعجبني حديث تميم. وهذا يدل على أن الدجال موجود في جزيرة من جزر البحر، لكن لا يعلمها أحد، لا يعلم مكانها أحد، وأنه حينما يخرج لا يكون له هم إلا دخول المدينة المنورة، يتوجه إلى المدينة بعد خروجه حتى يصل جبل أحد، فيكون أكثر من يخرج إليه من النساء، حتى إن الرجل لا يرجع إلى زوجته وإلى أمه وأخته وإلى عمته وابنته فيوثقهن رباطا مخافة أن يخرجن إليه. وقد خطب النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يوم الخلاص. وما يوم الخلاص؟ 3 مرات. فقال الصحابة وما يوم الخلاص يا رسول الله؟ قال يجيء الدجال فيصعد أحدا، يقف على جبل أحد وينظر المدينة، ينظر إلى المدينة ولا يستطيع دخولها، ثم يقول لأتباعه أترون هذا القصر الأبيض؟ هذا مسجد أحمد صلوات الله وسلامه عليه، لا يستطيع الدخول. في هذا الوقت
ترجف المدينة 3 رجفات، يحدث بها 3 اهتزازات، فلا يبقى فيها منافق ولا منافقة ولا فاسق ولا فاسقة إلا خرج إليه. هذا هو يوم الخلاص، يوم يخرج منافق المدينة وفساقها إلى الدجال، ولا يبقى فيها إلا أهل الإيمان. ثم يخرج شاب من هؤلاء المؤمنين، يخرج إلى الدجال فيقابله حرس الدجال، يقولون له: إلى أين تذهب؟ يقول: إلى هذا الذي خرج. فيقولون له: أوما تؤمن بربنا؟ يقصدون الدجال. فيقول هو: ما بربنا من خفاء، يقصد الله سبحانه وتعالى. فيقول بعضهم لبعض: اقتلوه. ثم يأخذونه إلى الدجال فيعلقونه ويوسعونه ضربا، ثم يأتي الدجال فيقول لهذا الشاب: أوما تؤمن بي؟ فيقول الشاب الذي زاده الله بصيرة وزاده إيمانا وعلما، يقول له: أنت المسيح الدجال. فيأمر الدجال أن ينشر هذا الشاب بالمنشار، وينشر نصفين، ويمشي الدجال بينهما، ثم يقول له: قم، فيحيا بإذن الله. فيقول الدجال للشاب: أوما تؤمن بي؟ فيقول: والله ما ازددت فيك إلا بصيرا، أنت المسيح الكذاب الذي أخبر عنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يتوجه الشاب إلى الناس ويقول: يا أيها الناس، إنه لا يفعل بأحد بعدي من الناس شيئا، لن يستطيع أن يفعل مع أحد شيئا. فيأخذه الدجال ليذبحه، فيجعل الله ما بين ترقوته إلى رقبته نحاسا، فلا يتمكن من قتله ولا يستطيع إلى ذلك سبيلا. فيأخذونه بيديه ورجليه ويلقونه في النار التي مع الدجال، ويحسب الناس أنه قذفه في النار، وإنما ألقى به في الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهذا أعظم الناس شهادة عند رب العالمين. هذا الأمر، أمر الدجال، بعد أن يحدث ذلك تصرف الملائكة وجهه عن المدينة فيتوجه إلى بلاد الشام، حتى يأتي جبل إيلياء في فلسطين فيحاصر عصابة من المسلمين، ويلي المؤمنون شدة، ويفر الناس منه إلى الجبال. في خلال 40 يوما الذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيبقى فيها في الأرض هذا الدجال، يوم كسنة، ويوم كشهر، ويوم كجمعة، وسائر أيامه كأيامكم، يضل الله به الكافرين والمنافقين ويثبت أهل الإيمان. فتنة عظيمة لا ينجو منها إلا من يعتصم بالله، إلا من يتمسك بالكتاب والسنة، فإن التمسك بالكتاب والسنة عصمة للعبد من كل فتنة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. وإن مما يعصم العبد من فتنة الدجال الدعاء، والدعاء سلاح المؤمن، خاصة الدعاء الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال:
إذا تشهد أحدكم، أي إذا انتهى من قراءة التشهد في الصلاة وقبل السلام، فليتعوذ بالله من 4: من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. هذا الدعاء يعصم العبد من هذه الفتنة. أيضا مما يعصم العبد من فتنة الدجال أن يحفظ أول 10 آيات من سورة الكهف أو آخر 10 آيات. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ أول 10 آيات من سورة الكهف عصم من الدجال. في بعض الروايات: من حفظ آخر 10 آيات من سورة الكهف عصم من الدجال. وقال في حديث آخر: من أدركه منكم فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف. ذكر العلماء أن العلة في ذلك أن الله عز وجل ذكر في طليعة سورة الكهف أنه أمن هؤلاء الفتية من هذا الطاغية الذي كان يريد إهلاكهم، وأن من قرأ هذه الآيات عصمه الله من هذا الطاغية، من هذا الدجال، حتى نحرص جميعا على حفظ سورة الكهف، نحفظها ونحفظها أولادنا ونساءنا، ونعتصم بالله عز وجل، نلجأ إلى الله في كل صلاة أن يعصمنا من هذه الفتنة بالدعاء، خاصة الدعاء الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاعتصموا بالله فهو نعم المولى ونعم النصير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.